شو سر هالابتسامة؟ انت انت كثير بتعرف تحكي. انت كثير حلوة. ستي الله يرحمها كانت تقلي انه البشعة بتشوف حالها بالمراية حلوة، والحلوة بتشوف حالها بعيون الناس. ايه بس انت حلوة بعيون الناس وعلى المراية. وكمان ستي الله يرحمها كانت تقلي انه الله بس خلق الحلوة قال لها روحي جمالك معك، وبس خلق البشعة قال لها روحي أنا معك. كرمال هيك بفضل كون بشعة، على القليل بيكون عندي حظ. لا ما عندك حظ؟ من العلاقات. ليه؟ حسب ستي. لأني حلوة. أنا عندي كتير حظ، لكن إذا كنت معي يمكن بعديكي. بعدك مصر؟ رح ضل مصر. ليه؟ لأنه من أول ما شفتك قلت لك إنه عجبتيني. صار لازم روح. صار لازم تفلي؟ هلا بلش حكي الجد؟ كرمال هيك صار لازم روح.